يعطيكم العافية والسلام للجميع. تربية الأطفال يمكن من الأشياء اللي كلياتنا كأهالي بنحاول إنه نقوم فيها بأحسن وجه، ومعظمنا بيسوي كل إشي في حياته من أجل أطفاله. في ناس بتقدم على وظائف وبروحوا أماكن خاصة عشان الأطفال، في ناس بيعملوا هجرة عشان الأطفال، في ناس بنتقلوا من شغل لشغل عشان أطفالهم، في ناس ما بوكلوا وبيشربوا وبدخروا مصاري عشان أطفالهم. لكن تربية الأطفال في هالأيام أصبحت صعبة. عم بنحاول الآن الأطفال في هذه الأيام بدك تقنعهم قناعة، بدك تعمل لهم experiment، بدك تورجيهم شو اللي لازم يسووه، مش بس بكلام، بتفكير وبعمل. خليكم شوفوا سلسلة هاي الفيديوهات، حنعمل أكثر من فيديو عن هذا الموضوع. طيب هلا انا وياك، انتو 2 1 team وانتو 2 1 team، okay؟ انا واحمد، okay؟ طيب هلا عندنا كل واحد فيه بسكوته، okay؟ اللعبة هاي سهلة، بدك تاكل البسكوته، بس الشرط ايش؟ ما تتني ال elbow تبعك، okay؟ فبدك تحاول انك تاكلها. جرب جرب. انا وياك team، ها؟ انتوا الاثنين team. How do you do it? How did you? okay، كيف انا واحمد كيف؟ Good job. Okay. Trying. شو تعلمنا من هاي اللعبة؟ شو تعلمنا من هاي اللعبة؟ Teamwork. انه teamwork more important than yourself، okay؟ دائما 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 بتقدر تنجح اذا بتعرف تسوي teamwork، okay؟ والسعادة دائما مش بس انت تاكل لحالك وتنبسط، احيانا كثير السعادة لما انك تساعد الناس الثانيين، اصحابك، اهلك، اخوانك، other people ما بتعرفهمش، okay؟ بدكم كمان بسكوت؟ خذي كمان. شكرا. okay؟ طيب. امسكي واحدة. انا طعمتها لآدم. امسكي واحدة. بدكم بسكوت؟ لا صحتك. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. من فضلك فعل الجرس ليصلك كل.